جبت الاتنين ليب جلوس من كارتيه، فخلينا نجربهم مع بعض عشان بجد انا متحمسه لهم جدا. ده شكل الابليكيتور بتاعته، حاساه صغيره بس تمام يعني. ده اللون بتاعه، لونه حلو، ريحته تحفه، ريحته فراوله. اول حاجه ان هو مش بيلزق خالص، وحاسه ان هو مرطب قوي الشفايف. ده هديله 10/10. تعالوا نجرب بقى تاني واحد برضو من نفس البراند اللي هي بتاع كارتيه. شكل الباكج بصراحه حلو قوي، ودي الابليكيتور بتاعته، شايفين اللي هي دي. فتعالوا نجرب. ريحته خوخ وتحفه. بجد ده فظيع، حلو قوي ولونه حلو جدا، بيدي زي لون بينك او اورنج فاتح قوي كده، فهو بجد تحفه. اوديله 10/10. البراند دي طلعت حلوه قوي واسعارهم رخيصه جدا، الواحد كان ب45 جنيه.